السلام عليكم. قال لك اسيدي واحد المغربي مشى يقرا في مصر. ايوا المهم مشى لتما شي جامعه بغى يقرا فيها، هو يتلاقى بواحد اختنا مصريه وهي تقول ليه: يمكن لي نتعرف بك؟ قال لها: اه. قالت لي: شنو سميتك؟ قال: انا سميتي سعيد من المغرب. قال لها: وانتي؟ قالت لي: انا زعلانه من العيشه. لا اله الا الله. قال لك شي ثلاثه ولا اربعه العيالات مريحين في شي غابه، عرفنا كاينه فيهم وحده يابانيه وكاينه وحده مغربيه وكاينه وحده فرنسيه وكاينه وحده انجليزيه، ومريحين هكا ويسمع داك الصدى فاش يضحكوا تيسمع داك الصدى تيرد عليهم. وهي تنوض المغربيه تقول لهم: السلام عليكم، وير داك الصدى قال لهم: السلام عليكم. ناضت الفرنسيه وهي تقول لهم: bonsoir، هو يقول لها حتى هو bonsoir. وهي تنقز الانجليزيه عاوتاني حتى هي توقف هي تقول ليه: thank you، هو يرد عليها حتى هو قال لها: thank you. وهي تنوض اليابانيه وهي تهضر معاه باليابانيه ويقول: اه، شنو قلتي؟